نحن طبعا قاتلنا بجزء من سلاحنا حتى الآن، حصلنا على أسلحة جديدة. طبعا ما حقول شو هي الأسلحة الجديدة، هي بتبين بالميدان، وقت اللي بيتاخد قرار بتبين بالميدان. لكن عليه الآن أن ينتظرنا برا وجوا وبحرا. وأيضا قلنا في السابق ونعيد اليوم: إذا فرضت الحرب على لبنان فإن المقاومة ستقاتل بلا ضوابط وبلا قواعد وبلا أسقف. وقف النار في جبهة لبنان، وقف النار في جبهة اليمن، وقف النار في جبهة العراق سبيلها وحيد أوحد لا آخر له، وهو وقف الحرب والعدوان على غزة وعلى أهلنا في غزة، طبعا ضمن الشروط والتوافق الذي يحصل مع المقاومة في فلسطين. هذا الحل، هذا الطريق. اللي بده يعمل جهد يعمل هونيك، بده يعمل وساطة يعمل هونيك، اللي بده يحكي مع حدا يحكي هونيك. نحن طبعا قاتلنا بجزء من سلاحنا حتى الآن، حصلنا على أسلحة جديدة. طبعا ما حقول شو هي الأسلحة الجديدة، هي بتبين بالميدان، وقت اللي بيتاخد قرار بتبين بالميدان. لكن عليه الآن أن ينتظرنا برا وجوا وبحرا. وأيضا قلنا في السابق ونعيد اليوم: إذا فرضت الحرب على لبنان فإن المقاومة ستقاتل بلا ضوابط وبلا قواعد وبلا أسقف.